الله الرحمن الرحيم. نشوفوا اليوم الريجولاتور توتوريال. نحاول اني ندير شرح مبسط للريجولاتور هذا. اول حاجه نشوف البرانسيب دو ريجولاسيون. عندنا ان سيستيم اكوموندي، عنده لا سورتي تاعو ولتكن اس، عنده لونطري تاعو U دو تي. لازمنا نقيسو لا سورتي عن طريق ان كابتور. ان كابتور يعطينا الاس ميزوري. هذا نكومبارو الاس ميزوري مع الريفيرونس وليكن اس رف، خرج لنا ايرور وليكن U دو تي. الايرور راح يكون لونطري تاع الريجولاتور نتاعنا طار. كيفاش يخدم الريجولاتور توتوريال؟ نحاولو نديرو شرح مبسط عن طريق نرسمو ليفوليسيون تاع الاس دو تي و تاع لا كوموند. فوالا هذه هي الاس دو تي فونكسيون دو تي. هذا الاس ريفيرونس ولا الكونسيني تاعنا، وعندنا هذه هي لا كوموند U دو تي فونكسيون دو تي. أول حاجة راح تكون لا كوموند نتاعنا راح تكون ان. في الحالة هذه راح يطلع الاس دو تاعنا. اون فوا ولت الاس دو تي أكبر من الاس ريفيرونس، واش راح يولي؟ راح تولي لا كوموند نتاعنا زيرو. بعد اون فوا ولت الاس دو تي أقل من الاس ريفيرونس راح يرجع لا كوموند نتاعنا تولي ان. ويقعد يتكرر الشكل هذا. هذا بكل بساطة كيفاش يخدم الريجولاتور. إذا حاولنا نحولو الكلام هذا المعادلات، شنو نقدر نقول؟ نقدر نقول بلي سي اس ريفيرونس، سي الاس ريفيرونس أكبر من الاس دو تي، في الحالة هذه U دو تي تكون إيجال ان. Si S de référence inférieur ou égal S de t, alors U de t égale à 0. نقدرو نزيدو نحولو هذا الشكل، نقولو C S RF moins S de t supérieur à 0, alors U de t égale à 1. Si S est référence moins S de t inférieur ou égal à 0, استلزم أن ال U de t égale à 0. هنا ال E de t تاعنا واش يساوي؟ E de t E de t تاعنا يساوي S RF moins S de t. دونك نقدروا هذا نزيدو نحولو للشكل هذا. نقدروا نحكو بطريقة أخرى نقولو بلي سي، لأنو هذا يمثل الأو دو تي، هذا يمثل الأو دو تي. دونك في الحالة هذه نقولو سي أو دو تي سوبيريور à 0 يستلزم
U de t égale à 1, si E de t inférieur ou égal à 0, يستلزم U de t égale à 0. صح في الريجولاتور نقدروا إذا درنا العلاقة ما بين لا كوموند U de t وما بين ليرور E de t نقدر نعبرو عليه بالشكل هذا. هذه 1 وهذه 0. يعني هنا إذا كان E de t supérieur à 0 donc U de t égale à 1. إذا كان E de t inférieur à 0 U de t égale à 0. صح. راح نحاولو نديرو مثال تطبيقي على commande par exemple d'un four. Commande de température d'un four. La commande de température. Donc le système تاعنا واش فيه الفور. هذا الفور تاعنا. لا سورتي تاع السيستم هي لا température. والانتري نتاعنا هي اون طونسيون. طونسيون خلينا نقول U de t. هذا ان سورس دو température. فوالا تقدر تكون ريزيستانس تقدر تكون اي حاجه. دونك U de t تاعنا باش راح تخدم U de t تاعنا راح تكون 220 U plutôt U اللي لا كوموند U 220 فولت. فوالا كيفاش راح نديرو نجيبو ان كابتور دو تمبيراتور. الكابتور هذا مبازي على واحد لا كومبوزون يسموها الام 35. نقدر نقولو بلي الام 35 ريزيستونس ديبون دو لا تمبيراتور. يعني لا فارياسيون تاع الريزيستونس نتاعنا عندها علاقة بلا فارياسيون تاع لا تمبيراتور. جينيرالمون الكابتور هذا كيفاش راح يكون بالشكل هذا. عنده 3 بين. عنده 2 بين d'alimentation. عنده البلوس وعنده الموان. جينيرالمون نخدمو ب 5 فولت دي سي. وعنده لا ماس وعنده الاس. الاس اللي هو السينيال. نقدر نقولو السينيال اللي يمدلنا القراءة نتاع لا طومبيراتور. من بعد راح نشوفوها كيفاش. هذا هو الالم 35. صح. زيد واش عندنا اوفر. عندنا واش راح نديرو هذا السينيال دو ريفيرونس اللي قلنا طومبيراتور ريف. لا طومبيراتور دو ريفيرونس. عندنا هذا بلوس وعندنا هذا الموان. نكومبارو يفوت على ان ريغولاتور دو تيب طور. الريغولاتور هذا واش راح يمدلنا يا اما 1 يا اما 0. صح. احنا راح نكوموندو سيستم. هذا راح نكوموندو ان سيستم كي ترافاي افيك اون طونسيون alternative de 220 فولت. هاد لا كوموند نتاعنا واش راح تكون؟ يا اما تكون 1 يا اما تكون 0. الان راح نقدر نقولو قبلها 5 فولت والزيرو قبلها 0 فولت. دونك في الحالة هذه واش لازمنا كومبوزون اللي تكوموندا ب 5 فولت و 0 فولت باش تمشينا 220 فولت. الكومبوزون هذه يسموها رولي.
فوالا كيفاش تخدم الرولي بكل بساطة. هذه هي الرولي، عندها دو بارتي، عندها اون بارتي دو كوموند، بارتي دو كوموند، وعندها اون بارتي دو بويسونس. لا بارتي دو كوموند واش راح نلقو فيها؟ راح نلقو فيها 3 بينات، نلقو فيها الموا، وراح نلقو فيها لو بلوس، وراح نلقو فيها السينيال دو كوموند. دونك هذه هي 5 فولت، هذه هي 0 فولت، ومن هنا واش راح تجي يا اما 5 فولت يا اما 0 فولت. الدوزيام بارتي واش فيها؟ هذه هي البارتي دو بويسونس. نقدر نمثلها، نقدر ندير شيما بسيطة. كيفاش راح تكون الشيما هذيا؟ هنا عندنا سورس، خلينا نقول سورس اسي، خلينا نقول اسي ديتو هكا، اسي عندنا بلوس 220 فولت، منقدرش نقول بلوس و موان في 220 فولت. عندنا هذا السيستم تاعنا، هذه هي السورس، هذه هي السورس تاعنا، سورس دو ريزيستونس تاعنا. كيفاش يخدم؟ كيفاش تخدم الرولي هذيا؟ كي نمدو 5 فولت من هنا واش راح يدير؟ راح يفوت الكورون ما بين لو دو بين هذا، يفوت الكورون. نمد 0 فولت تتحل كأنها، نقدرو نقولو كأنها قاطعة، انتيربتور تتحل وتتسكر بإون كوموند تاع 5 فولت بكل بساطة. فوالا هنا راح تكون عندنا سورس دو لا كوموند نتاعنا. صح، هذا الفور. نحاولو نشوفو لي كومبوزون اللي راح نخدمو بهم، راح نديرو مثال تطبيق. فوالا أول كومبوزون، أهم كومبوزون هي الكابتور دو تمبيراتور. هذا هو الألم 35، راح يكون معاه اون باراليل اون كاباسيتي، أجا الفلتراج بركا كيما تشوفو هنا ألم 35، هذا كابتور دو تمبيراتور. هنا واش عندها البين، عندها الموا، وعندها 5 وعندها السينيال. هنا تجي 0 فولت، نقدر نقولو 5 فولت، وهنا القراءة تاعتنا. بعد نشرح لكم كيفاش يخدم الكابتور هذا، واش هي العلاقة ما بين لا ريزيستونس وما بين لا تمبيراتور. كي نوصلو لابارتي دو بروغراماسيون نحكو فيها هذه. زيد عندنا دوزيام كومبوزون اللي هي الرولي. فوالا كيما كنت نحكي، الرولي عندها اون بارتي دو بويسونس، عندنا هنا بلوس 5 فولت، وعندنا هذا جي ان دي ولا لا ماس، وعندنا هنا السينيال دو كوموند، هذا هو السينيال دو كوموند. عندنا الدوزيام بارتي هي البارتي دو بويسونس. كيما تلاحظو هنا واش عندنا 3، نقدرو نقولو 3 بين. وعلاش 3 بين مش من 2 بين؟ فوالا هنا واش نقدرو نقولو؟ نقدر الرولي في الأول خلاص تكون ديجا هي اوفيرت، كي نمدلها اون كوموند تتقفل. ولا قادر ندير العكس، الرولي كي نخاير البين هذا والبين هذا، الرولي ديجا في الأول تكون فيرمي، كي نمدلها كوموند تولي اوفيرت. هذا بكل بساطة. نرجعو لأهم حاجة اللي هي الريغولاتور نتاعنا. كيفاش راح نديروه؟ وين راح نديرو لامبليمونطاسيون تاع الريغولاتور تاعنا؟ لامبليمونطاسيون تاع الريغولاتور نتاعنا راح تكون في اون كارت الكترونيك
مثلا راح تكون فوالا هذه هي لا كارت الكترونيك. هذه واش راح دير؟ راح دير زوج حوايج، راح تقرا لنا السينيال اللي جاي من الكابتور وتكومباريه بالريفيرونس، وعلى الاساس لي ار نتاعنا راح تمد اون كوموند يا اما 5 فولت لو رولي ولا 0 فولت لو رولي. خلينا نحاول اني ندير رسمه بسيطه باش نفهموا كيفاش يعدد. عندنا هذه لا كارت تاعنا اردوينو. عندنا هذا الكابتور تاعنا لو تمبيراتور LM35 اللي فيه لاليمونطاسيون تاعو 5 فولت و جي ان دي، نقدرو نقولو جي ان دي لاماس جي ان دي. هذا السينيال نتاعنا. دونك السينيال اللي يمدهولنا الالم 35 هو سينيال انالوجيك. دونك واش لازمنا ان بين انالوجيك. كما تشوفوا هنا لا كارت اردوينو فيها مثلا لا كارت اردوينو دو تيب ميجا فيها 5 بين انالوجيك من الA 0 حتى للA 5. في الحالة هذه راح نستعمل باغ اكزومبل راح نستعمل الA 0 اللي هو يمثل لو بين انالوجيك 0 اللي راح نقرو بيه السينيال اللي جاي من لا تمبيراتور. فوالا بعد ما نقرو ونديرو الكالكول نتاعنا راح نبعثو اون كوموند من واش للرولي تاعنا. خلينا نمثلها الرولي كيما هكا، نقول هذه هي لا بارتي دو بويسونس وهذه لا بارتي دو كوموند. لا بارتي دو كوموند حتى هي عندها اليمونطاسيون تاع 5 فولت وعندها جي ان دي وعندها السينيال دو كوموند. السينيال دو كوموند من راح يجي من البين انالوجيك. دونك كيما نشوفو هنا راح نستعملو ان بين ديجيتال ولا نيميريك. وعلاش؟ لانه يا اما نمدو 5 فولت للرولي ولا نمدو لها 0. دونك هنا راح نستعملو بين ديجيتال. كيما تشوفوا هنا لا كارت اردوينو اينو عندها بلوزيار بين ديجيتال. نستعمل باغ اكزومبل البين 9 ولا البين 8 ولا نيمبورت كيل بين. أنا على البين باغ اكزومبل البين 8. فوالا على البين 8 زيد. بالنسبة لابارتي دو بويسونس نتاع الرولي واش راح نستعمل؟ راح نستعمل اون لامب. يعني في بلاصة الريزيستونس راح نستعمل اون لامب. فوالا لامب اللي هي 220 اللي تمشي ب 220 فولت. كيفاش السيستم راح يكون؟ راح تكون هدايا السورس نتاعنا التيرناتيف. فوالا هذه لا لامب نتاعي. راح نستعمل هي ديجا تكون نحكي على الرولي. هي ديجا راح تكون فيرمي، راح تكون ديجا اوفيرت. كي نديرلها اون كوموند تولي فيرمي. نستعمل هذا بين هذا وراح نستعمل دوزيام بين. فوالا هكا. هذه هي الارشيتكتور نتاع السيستم بصفة عامة. دونك ولدنا حاجة أخرى، لا كونسيني لازمتنا حاجة ندخلو بها لا كونسيني نتاعنا. باش نستعمل لا كونسيني واش راح نستعمل ان بوتونسيونومتر. الفايدة نتاعو اللي ندخل به لا كونسيني نتاعي ستادير لا تمبيراتور ديزيري. بالنسبة للبوتونسيونومتر نقدر نقولو حتى هو كيما هكا يخدم بالشكل هذا.
هو عنده 3 بين. بين راح تكون 5 فولت، بين راح تكون 0 فولت، والبين الثالثة راح تكون نديها مثلا ل A باش ندخل بها لا كونسيني، خاطر البوتونسيومتر راه يمدلنا ان سينيال انالوجيك. هذا بكل بساطة الاركتيكتور نتاع السيستم تاعنا. نحاول اني نعاود نبسط. عندي الام 35 ناليمونطيها ب 5 فولت بالزيرو فولت، والسينيال اللي يمدلنا القراءة تاع لا طومبيراتور نقراها عن طريق الأ زيرو. لا كونسيني ou bien la température désirée راح نقراها عن طريق ان بوتونسيومتر، ونقراها في الأردوينو عن طريق الأ زيرو، البين انالوجيك زيرو. راح ندير التريتمون هنايا نتاعي. إذا كانت إذا كانت او دو تي أكبر من صفر دونك سينيال دو كوموند 1، إذا كان او دو تي أقل من أو يساوي صفر نحكي على ليرور، لا كوموند U إيكال زيرو. عن طريق البين 8 نبعث هنا اون كوموند U يا إما 5 فولت يا إما 0 فولت. إذا فات 5 فولت الانتيربتور هنا راح تولي فيرمي، نقدر هنا نقول انتيربتور راح تولي فيرمي، تفوت 220 فولت. هذا هو السيستم بكل بساطة. نروح نشوف الآن لا بارتي براتيك.